السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته من جديد في دروس ديال الإعلاميات. اليوم الفيديو رقم 3 في لي زاستوس ديال الوورد. اليوم غنشوفو كيفاش غنريديجيو ان رابور دون مانيير بيان اورغانيزي اي بروفيسيونيل. يعني كيفاش غنعدل البحث ديال فان دو فورماسيون باغ اكزومبل يكون بطريقة مخدموها منظم، يعني ما فيهاش شي حاجة ما معوطاش وداكشي، وطريقة احترافية. هاد الفيديو سجلته حيت تلقيت بزاف ديال الاسئله من بعض المتدرجين وبعض المتابعين ديال القناه جبروا مشاكل وما كيعدلوا الرابور ديال فان دو فورماسيون. وحنا نطبقوا داكشي اللي شفناه في الفيديو رقم 1 والفيديو رقم 2 في واحد المثال واحد الرابور، وغنخدموه مع بعضنا من الاول حتى الاخر، وغيكون مقسم بزاف ديال لي بارتي. دونك اليوم غيكون بارتي نيميرو 1، باقي غيكون عندنا بارتي 2 و 3 اكسيتيرا. دونك على بركة الله. دونك قبل ما نبداو كتابة الرابور ديالنا خصو لابد يكون عندنا ستيلو وورقة ونكتبو فيه البلون ديال الرابور ديالنا، البلون اللي غنتبعو به الكتابة ديال البحث ديالنا. دابا هاد ستاجير الرابور اللي غنخدمو عليه ديال هاد ستاجير عندها هذا هو البلون ديال الرابور ديالها. دونك عندها الباج الاولى غتكون الباج ديال الكوفرتور، يعني الواجهه ديال الكتاب. موراها غيكون عندها الصفحه ديال الديديكاس ديال الغوميرسيمون اللي كيكون فيها الشكر. صفحه اخرى ديال طابلو دابريفياسيون، يعني كيكون فيه جدول الكلمات المختصره اللي استعملتها في البحث ديالها. باغ اكزومبل في البحث ديالها استعملت بي سي، دونك هنا تشرحها تقول بان بي سي كتعني هي بيرسونيل كمبيوتر باغ اكزومبل. غيكون عندها موراها السومير الاستاذ قال لهم بان خصكم تعملوا فيه العناوين كبيره، يعني ما تدخلوش في هاد الديتاي ديال لي سوتيتر وداكشي، يعني غير العناوين كبيره ويكونوا بالارقام ديال الصفحه ديال. حنا غنشوفوها من بعد في الفيديو. انتروداكسيون جينيرال، مقدمه عامه. مورا هادشي هذا كتبدا بلي شابيتر. دونك مثلا شابيتر 1، شابيتر 2، شابيتر 3، شابيتر 4. هي عندها بزاف ديال شابيتر، انا خليت غير جوج اللي غنخدموا عليهم. في وسط لي شابيتر غيكون عندها دي سيكسيون. دونك هنا سيكسيون 1، هنا كاينه سيكسيون 2، يمكن يكون عندها سيكسيون 3، سيكسيون 1 عاود في شابيتر جوج، سيكسيون 2. مورا في وسط لي سيكسيون كيكون عندنا لي غرون تيتر، يعني 1 2 3 4. انا مثلا 1 2 3 حنا ماشيين. وفي وسط ديك لي تيتر كاين لي سو تيتر، بحال مثلا هاد هيستوريك 3، هنا عندنا 3 1 3 2. ويمكن يكون عندنا في وسط ديك لي سو تيتر عاود سو تيتر، بحال مثلا هادي 4 1 عندها 4 1 1 4 1 2. ويمكن عاود هادو يكون عندهم عاود لي سو تيتر ديالهم بحال هنا. سي بون. دونك دابا هنا الناس كيجبروا صعوبه كيفاش كيعدلوا هادشي. دونك قبل ما فهمتي، دونك دابا شنو غنعملوا؟ غنفتحوا وورد جديد مع بعضنا. دونك غنفتحوا وورد جديد. هي دونك هو دوكيمون فيرج. نكبروها شويه. دابا هذه الطريقه اللي غتخدموا بها، ما تضيعوش بها الوقت ان شاء الله بزاف، ما تجبروش ديك المشاكل اللي وقعوا فيهم. دونك الصفحه الاولى باج دو كوفرتور. دونك غنكتب هنايا باج دو كوفرتور، يعني فحال كنعدل غير ماكيت، يعني ما كنعمرش. دابا غير كنبلاسي كوفرتور، كنبلاسي غير العناوين. غنزيدو صفحه جديده كنعملو كونترول اونطري. دونك الصفحه الثانيه غتكون ديال ديديكاس. كونترول اونطري الصفحه الثالثه دو ريميرسيمون. كونترول اونطري الصفحه الرابعه تكون طابلو دابريفياسيون. كونترول اونطري صفحه اخرى تكون ديال السومير. كونترول اونطري هنا يكون عندنا انتروداكسيون جينيرال. كونترول اونطري. دابا وصلنا للصفحه اللي غيكون عندنا فيها ديك شابيتر سيكسيون. دونك شنو غنعمل؟ غنشبر هاد العناوين هادو اللي عندي هنا ابتداء من شابيتر 1. هاد العناوين اللي عندي هنا حتى لاخر الرابور ديالي، يعني حتى الطاب دو ماتيير. هادو غنجي كاملين غنبلاصيهم هنا، نكتبهم هنايا في هاد الصفحه هادي. ولكن غنكتب غير لي تيتر، يعني ما نكتبش هاد شابيتر 1، ما نكتبش هاد سيكسيون 1، ما نكتبش هاد 1 2 3. يعني غنكتب غير لي تيتر، غير لا بلاص دو لا فورماسيون، ليفوليسيون دو لا جيستيون، ديفينيسيون لي ميسيون. هادوك غنوريكم كيفاش كنعدلوهم بسرعه وبطريقه احترافيه. دونك باش ما نضيعش الوقت غنكوبي هاد العناوين اللي عندي هنايا صافي. تنطاب دو ماتيير غنكليكي باليمين نعمل كوبيي. غنجي لهاد الصفحه خاويه انا من هنا كوليها هي، وغنسيليكسيونيهم كاملين ونزولو لهم ديك لا ميزون فورم اللي فيهم.
واحد الدقيقة، هي تحدك هنايا. صافي نضربو في هاد افاسي لا ميزون فورم، نزولهم نعملهم نخليهم كتابة اوتوماتيك، ونزولو سوليني. سي بون. دونك دابا خصنا نعدلو هاد الشابيتر واحد سيكسيون واحد واحد جوج تلاتة. دونك اول حاجة قبل ما نبداو تنعرفو شحال عندنا هنايا د نيفو، شحال كاين ديال المستويات. دونك المستوى الاول هو اللي فيه هذا شابيتر واحد شابيتر دو، دونك هذا كيتسمى بروميير نيفو، المستوى الاول. المستوى الثاني هو اللي فيه لي سيكسيون، انا ما تكونكروش باش تفهموا. المستوى الثالث هما اللي فيهم هذا واحد جوج ثلاثة، دونك ها ثلاثة. المستوى الرابع هو هذا. المستوى الخامس هما هادو، هاد أربعة واحد واحد. والمستوى السادس هما اللي كيكون عندنا أربعة الأرقام هادو في وسط جوج جوج جوج، عندنا عاود جوج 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 واحد. دونك عندنا ستة ديال المستويات. دونك شنو غنعمل؟ الطريقة اللي كنخدمو بها غنسيليكسيوني لي تيتر ديالي كاملين هنايا في هاد الرابو اللي فتحنا، هاد الدوكيمون اللي فتحنا خاوي، كنسيليكسيونيهم كاملين. غنمشي لهنا، هاد النوع هذا التالي كيتسمى ليست ا بليزيور نيفو، لائحة بعدة مستويات. غنمشي لهنا نعمل ديفينير اون نوفيل ليست ا بليزيور نيفو، ولكن قبل منا حتى كنختار هادي، حتى كنختار هاد واحد واحد نقطة واحد واحد نقطة واحد واحد، باش كيعرف بيسي بأن عندك واحد إيارشي. كتختارها عاد كتمشي لهنا، يعني كتختار هادي عاد كترجع نفس الموطا كتمشي لهادي ديفينير اون نوفيل ليست ا بليزيور نيفو، باش كتقول الوورد بانني ما خصنيش نستعمل هاد الارقام هادو، ولكن غيكون عندي دي شابيتر غيكون عندي سيكسيون اكسيتيرا. دونك المره الاولى قلنا كنختاروا هادي وكنمشي نديفينير اون نوفيل ليست ا بليزيور نيفو. دابا غنحددوا الليسته ديالنا، نخليوها هيدا باش نشوفوا مزيان، درتي نقص هادي باش تشوفوا لي تيتر مزيان. صافي. دونك المستوى الاول، المستوى الاول عندي انا مكتوب انا شابيتر 1، غتكون شابيتر 2 شابيتر 3. دونك شنو غنعمل؟ غنجي قبل هاد واحد غنكتب هنايا شابيتر، غنعمل اسباس، وديك واحد ما كنمسحهاش، ماشي هذيك اللي غتكون متغيره، كتكون واحد جوج ثلاثه اكسيتيرا. دونك انا ساليت المستوى الاول. دابا غنمشيو للمستوى الثاني. المستوى الثاني عندي مكتوبه فيها سيكسيون 1 سيكسيون 2. دونك شنو نعمل؟ ما يكونش عندي فيها هاد واحد نقطه واحد، فعاود هاد واحد نقطه يكون عندي سيكسيون. دونك كنمسح هاد واحد الاوليه، ما تمسحش الاخريه، غتكتب هنايا سيكسيون بحيث تبان لك هنايا، هاي بانت هنا سيكسيون واحد. صافي نعملو هنايا سيكسيون عندي نقطه، المهم ديك واحد ما تمسحوهاش الاخرين. صافي دونك ها هي جات. دابا غنمشيو للمستوى الثالث، هما اللي عندي هنا واحد جوج ثلاثه. غنضرب هنا المستوى الثالث، كتلاحظوا بان عندي رقم واحد، ما عنديش هنايا بحال عندي هنا ثلاثه الارقام. دونك غنمسح هادو جوج الاولين، غنخلي غير الاخريه باش هذه كتكون واحد جوج ثلاثه. دابا غنضرب هنا المستوى الرابع، حتى كضرب الطق. المستوى الرابع هو هذا فيه جوج الارقام، يعني غنمسح جوج الاولين، كتخلي جوج الاخرين. ها هي. دابا الرابع سالينا. دابا الخامس شحال يكون فيه خامس؟ غيكون فيه ثلاثه الارقام. دونك غنضرب في المستوى الخامس، غيكونوا هنا ثلاثه الارقام، يعني غنمسح ديك جوج الاولين. صافي. المستوى السادس غيكون فيه اربعه الارقام، يعني غضرب هنا في سته، غتخلي واحد جوج ثلاثه اربعه، يعني غنمسح جوج الاولين. صافي واحد جوج ثلاثه اربعه. صافي. دابا اذا كنكونوا سالينا، دابا غنكليكي على اوكي. دابا ملي غترجع طبعا البيسي غيعطيك كلشي شابيتر واحد شابيتر جوج شابيتر ثلاثه، حيت لورديناتور ما كيعرفش شنو هما لي تيتر هنا اللي غيكونوا سيكسيون، شنو هما لي تيتر اللي غيكونوا واحد جوج ثلاثه، شكون. دابا انت خصك تانديكي لورديناتور تقول له بان هذا هو المستوى الاول، هذا هو المستوى الثاني اكسيتيرا. دونك هذا لا بلاص عندي ديجا هنا شابيتر 1، دونك غنخليها. ليفوليسيون عندي هنا شابيتر 2. دونك شنو كنعمل؟ كنسيليكسيوني، اما ضربنا غير كورسور هيدا، ضرب طق من الطابيلاسيون، صافي رجعت سيكسيون واحد. عاود هادشي دابا مثلا هاد ديفينيسيون ليميسيون هيستوريك غنسيليكسيونيهم مع بعضهم، الا تسمحوا لي مع بعضهم. ها هي. وغنعمل هنا طابيلاسيون، ما جاتش حيت خصها تجي واحد جوج ثلاثه، كتبقى تضرب طابيلاسيون حتى كتجي طابيلاسيون. لا بروميير فاك لا دوزيام فاك غيكون عندهم ثلاثه واحد ثلاثه، دونك غنسيليكسيونيهم بجوج طابيلاسيون طابيلاسيون طابيلاسيون. هي جات ديك ثلاثه واحد ثلاثه جوج اللي عندي هنا. ركزوا معايا مزيان. دابا لي برينسيبال ابروش غنضرب غير هنا الكورسور طق، نعمل واحد طابيلاسيون اخرى، هي جات اربعه اللي عندي هنا. لا تيوري كلاسيك عندها اربعه واحد، دونك غنضرب هنا الكورسور طق قبل العنوان، هنا طق طابيلاسيون طابيلاسيون طابيلاسيون، هي جات اربعه واحد. دونك لا ديفيزيون لورغانيزاسيون غنسيليكسيونيهم بجوج، غنعمل الطابيلاسيون الاوليه لا، الطابيلاسيون الثانيه لا، الطابيلاسيون الثالثه لا، الطابيلاسيون الرابعه
ها هما جاو ديك 4 1 1 4 1 2 شو كتجي بسهوله. تيوري هومانيست غنسيليكسيونيها تابيلاسيون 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 هاي جات 4 2. موديل هيرس لا تيوري موديل ها هو سيليكسيونيهم بجوج تابيلاسيون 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 سي بون. لا فورماسيون هذه لا فورماسيون كوم اكتيفيتي فيها سيكسيون 2 دونك غنضربنا بكورسور طق دونك ضربت تابيلاسيون جات سيكسيون 2. هاد جينيراليتي ليفوليسيون موداليتي جينيراليس هي سيليكسيونيهم هما تابيلاسيون الاوليه لا تابيلاسيون هي جات 1 2 3 بحال عندي هنايا دونك احنا ماشيين. لا فورماسيون دونك غنسيليكسيونيهم بجوج تابيلاسيون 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 جات 3 1 1 لا هادي لاتي نرجع بزاف دونك هنايا ليفوليسيون دو لا فورماسيون موداليتي دو فورماسيون صافي هادي فورماسيون انيسيال خصني نسيليكسيوني غير واحده سيليكسيوني واحده تابيلاسيون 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 جات 3 1 هي هادي. فورماسيون دو باز فورماسيون انيسيال سيليكسيونيهم بجوج ها هما خصني نعملهم تابيلاسيون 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 حتى جات 3 1 1. فورماسيون كونتينيو فورماسيون ا ديستونس سيليكسيونيهم بجوج تابيلاسيون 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 صافي دونك هاي جات 3 2 3 3 بحال عندي. لامباكت شنو عندها لامباكت عندها هنايا شابيتر دونك هادي شابيتر دونك هي معوطه لامباكت هاي. انتروداكسيون هنا عندها ايطوال دونك شنو نعمل غنجي قبل اي غنمسح ديك الشابيتر 3 وغنجي هنا وغنعمل الرمز ديال البيس هاي صافي. دابا ملي غنجيو هنا جينيراليتي عندها سيكسيون 1 دونك غنضرب هنايا تابيلاسيون دونك هي جات سيكسيون 1. هادو ديفينيسيون لا فورماسيون ديفينيسيون و لا فورماسيون دونك تابيلاسيون هي جات 1 2. لا نوسيون او لي تيب لا نوسيون او لو تيب غنعمل لها تابيلاسيون تابيلاسيون هي جات 2 1 2 2. لا فورماسيون غنسيليكسيوني لا فورماسيون تابيلاسيون هي جات ديك 2 2 1 بحال عندي هنايا. هاد ديغي لي تيب خصني نزيد ندخلها طاب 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 صافي هما جاو بحال عندي هنايا. عاود تمشي لو رول هادي سيكسيون 2 هاي جات سيكسيون 2. لامباكت والامباكت تابيلاسيون جات 1 2. لا فورماسيون حنا نساليو لا فورماسيون ها هي لا فورماسيون دونك تابيلاسيون حتى كتجي 2 1. ليفيكتيف غنسيليكسيوني ليفيكتيف وليفيكتيف تابيلاسيون صافي هما جاو بحال هنايا. لو ريزولتا خصنا نحصلو على 2 2 تابيلاسيون هي جات 2 2. l'alphabet ou scolarité l'alphabétisme ها هما تابيلاسيون هي جات هنايا. كونكليزيون غنجي قبل منا غنعمل واحد مسيحه وغنجي هنا ونعمل نجمه صافي. بالنسبه لهاد كونكليزيون جينيرال وبيبليوغرافي وهادو ما عندهم شي بيس دونك غنسيليكسيونيهم كاملين هيدا وغنرجعوا لهنا ديك الموطع اللي منا كنعمل هنايا اوكين صافي. دونك ها دابا هيدا كنكون عدلت لي تيتر وما نكونش خطيت فيهم غيكونوا جاو معوطين ومتقونين سي بون صافي. دونك دابا وصلنا لهاد البارتي اللي عوضنا فيها لي تيتر ديالنا صافي هما معوطين مزيان. دابا شنو خصني نعمل خصني نبلاصي العناوين في لي باج ونخدموا السومير دابا غنخدم السومير دابا باش ما نضيعوش الوقت يعني عاد نبدا نعمر الرابور ديالي. دونك باش كنخدموا السومير شوفنا في الفيديو نيميرو 1 باننا كنخدموا بالمستويات هاد تيتر 1 تيتر 2 تيتر 3 اللي ما عرفش لي ديتاي بالضبط يرجع للفيديو نيميرو 1. دونك شحال عندنا هنا ديال لي تيتر 1 غيكونوا هما هادو ماد انتروداكسيون جينيرال هذا هو اللي غيكون المستوى الاول اللي فيه انتروداكسيون جينيرال وهاد كونكليزيون جينيرال بيبليوغرافي ليست دو فيغور ليست دو طابلو دو ماتير. تيتر 2 المستوى الثاني غيكون هما اللي فيهم لي شابيتر. تيتر 3 غيكون هما اللي فيهم لي سيكسيون. تيتر 4 هما اللي فيهم ديفينيسيون. حنا ماشيين دونك شنو غنعمل اول حاجه غنسيليكسيوني اول عنوان في المستوى الاول اللي هو انتروداكسيون جينيرال غنزوقو مثلا نجيبو في الوسط نعملو غرا نعملو سولينيي مثلا نعملو طاي 18 نجي هنا مثلا نعمل الجيريان نجي نعملو شي كولور مثلا ديال ليكريتور صافي. دونك دابا ملي كنسالي الزواق ديالو كنقرب هو مسيليكسيوني كنقربو لتيتر واحد كليكي باليمين كنعملو ميتر اجور تيتر واحد بور كوريسبون على سيليكسيون يبدل لي الزواق ديال تيتر واحد ماشي جا بحال مسيليكسيوني غنضرب هنايا صافي هو طبق ديك الزواق. دابا شنو غنعمل غندوز على اللي كيشبهوا له ها هما دونك كونكليزيون جينيرال وهادو غنضرب هنايا سي بون
كتلاحظوا بان هاهما العناوين جاو مزوقين بحال تيتر واحد. دونك دابا اذا كنكونوا سالينا المستوى الاول. دابا نمشيو للمستوى الثاني. المستوى الثاني هو شابيتر 1 وشابيتر 2. دونك شابيتر 1 من الاحسن نعملوا العنوان في صفحه واحده. دونك غنجي هنا نعمل واحد كونترول اونطري. هايدا انا هنايا في الاخر ايمان كونترول اونطري. ها هي نحاولوا هاد الشابيتر نجي هنا نعمل واحد انسيرسيون فورم. غنجيب مثلا هذا نرسمو هنايا. ها هو غنحاول نبلاصيه في الميليو. دونك كنمشيو هنا الينيي كنعملو سونطري باش كيجي في الوسط، و الينيي غنعملو هنا او ميليو باش كيجي في الوسط ديال الباج ديالنا. صافي. دونك صافي غنشبر هاد العنوان هذا. غنكليكي باليمين غنعملو كوبي. غنمشي لهاد زون دو تكست هادي اللي جبناها. غنكليكي باليمين غنعمل اجوتي تكست باش يمكن نكتب في وسط منها. غنعملو هنا كولي. صافي غنسيليكسيوني هاد الشابيتر 1 كامل. هادشي ها هو سيليكسيوني. ودابا غنزوقوه. صافي دونك غنجي هنا مثلا نعملو الطاية، نعملو مثلا الطاية 20 ولا نعملو 22 مثلا. نجيبو كتابة في الوسط. صافي دونك غنجيبو كتابة في الوسط. نعملو لا غرا، نعملو لا سولينيي مثلا. نجي هنا مثلا نعمل لا الجيريان. صافي يعني كل واحد يعمل الستيل اللي بغا. صافي دونك ها هي. اذا بغيتو هادي نبدلو لا كولور ديالها ضرب فيها. نمشي هنا ميزون فورم. ها هما اختارو الرومبليساج اللي بغيتو. صافي دونك مثلا عجبني هذا. صافي دونك شنو كنعمل دابا مورا ما زوقتو داكشي شنو كنعمل كنسيليكسيونيه. ها هي كنقربو هاد المره لاين. دابا تيتر واحد خدمناه كنقربو تيتر جوج. كليكي باليمين كنعملو ميتر اجور تيتر جوج بور كوريسبون ا لا سيليكسيون. يعني بدل لي الزواق اللي كاين هنا باش يرجع بحال اللي مسيليكسيوني. صافي دونك دابا شنو خصني نعمل؟ خصني نمشي نفس الموطان نمشي لشابيتر 2. ها هو شابيتر 2 عاود نعملو نفس الشيء. دونك غنجيو هنا شابيتر 2. غنجي قبل من هنايا غنعمل كونترول هنايا كونترول اونطري. صافي هادي اذا جاتكم هاد السطر هذا غير مسحوه ديليت. صافي ها هي عاود نجي مورا شابيتر 2 عاود نعملو كونترول اونطري. صافي دونك ها هي. صافي دونك غنعملو بحال اللي عملنا قبيلاتي. دونك باش ما نضيعش الوقت غنشبر هذا ضرب سيليكسيونيه. كليكي باليمين نعمل كوبيي. غنجي هنا من الصفحه خاويه غنعمل كولي وغنسيليكسيونيه. غنمشي هنا ميزون فورم. غنمشي هنا الينيي غنعملو سونطري الينيي او ميليو باش كيجي في الوسط. غنشبر هاد الكتابه هادي. هاهي سيليكسيوني الكتابه. كليكي باليمين نعمل كوبي وغنجيو هنا ونكوليوه. صافي هاي شابيتر 2. وديك الساعه نكوبي الزواق من شابيتر نيميرو 1. سيليكسيوني هادي كامله ضربنا في الشيتا. مشينا هنا شابيتر 2. ها هي. صافي دونك حنا عملنا شابيتر نيميرو 2 l'impact de la formation professionnelle sur l'administration. سي بون. دونك دابا اذا نكونوا صافي ها هو دابا حتى شابيتر 2 عرفوا بانه ها هو تيتر جوج مستوى الثاني. دابا شنو غنعملوا؟ دابا نمشيو للمستوى الثالث. المستوى الثالث عندنا هي هاد السيكسيون هادي ياك. دونك شنو غنعمل؟ غنسيليكسيوني السيكسيون غنجيبوها مثلا في الوسط. غنجي هنا نعمل لا غرا نعمل لا سولينيي مثلا نجي هنا نعمل لا طاي 16. غنعملو واخا نعملو 16. تمسح هادي. غنجي هنا نعمل لها شي كولور. ها هي. نجي نعمل لها شي بوردور. ونجي هنا مثلا نعملو شي كولور. صافي وباش كتشبر لي لا مارش كامل يعني هاد المساحه بيضاء كامله نسيليكسيونيها ونجرو هادي هايدا. اذا بغيتي تجر هنا صافي معوطه وبغيتي تجر حتى الكتابه هادي عاود رجع. سي بون الكتابه هاهي في الوسط. صافي واذا بغينا نعملو شي كولور. صافي دونك دابا مثلا ساليت هادي. دونك شنو غنعمل؟ غنسيليكسيونيها. دابا فين غنمشيو هاد المره؟ نمشيو لتيتر 3. غنقرب تيتر 3 كليكي باليمين mettre à jour titre 3 pour correspond à la sélection. ياك دابا شنو غنعمل؟ غنجوز على اللي كيشبهوا لها. هاهي سيكسيون 2 طاق.
صافي عاود غنمشيو نعاود سيكسيون اخرى. ها هي السيكسيون، ها هي طق. المهم ضرب هنا ضرب جوج ضربات. اذا جاتك هنا سيكسيون 3 هنا نورمالمون خصها تعطينا سيكسيون حيت بدينا شابيتر جديد. كضربنا في سيكسيون 3 كليكي باليمين كتمن غو ديماري باش كيبدا سيكسيون. سي بون. دونك شنو باقي لنا هنايا؟ عاود نسيليكسيوني هادي، ها هي عاوتاني نعملو لا سيكسيون 2. صافي شنو باقي لنا؟ صافي اذا نكونو سالينا لي سيكسيون. دابا فين غنمشيو؟ غنمشيو لتيتر نيميرو 4. دونك التيتر نيميرو 4 هي هادي ديفينيسيون، ها هي. غنجيو هنا مثلا نعملو لا طاي 14، نعملو لا غرا، نعملو لا سولينيي، نجي هنا نعمل شي كولور، ها هو تمسح هادي. دابا شنو غنعملو؟ غنسيليكسيونيوها نقربو لتيتر 4، كليكي باليمين ميتر اجور تيتر 4 بور كوريسبون لا سيليكسيون. صافي دابا شنو غنعملو؟ غندوزو على اللي كيشبه، غندوزو على اللي كيشبهو لهادو جوج 3، عاود كضرب لنا تيتر 4. صافي عاود غنمشيو لهنا هادي تيتر 4. صافي دونك هادو عدلناهم. نجيو لهنا عاود نسيليكسيوني جينيراليتي ليفوليسيون، هادو تا هما تيتر 4. دونك سيليكسيونيهم وضرب هنايا تيتر 4. صافي دونك باقي لنا في شابيتر 2 عاود كاينين هادو ديفينيسيون لادمينستراسيون، هادو عاود تيتر 4. شنو كاين اخر؟ هادو لامباكت تيتر 4. صافي كنظن سالينا. دابا سالينا هذا. دابا فين غنمشيو؟ دابا غنمشيو تيتر 5. دونك غنسيليكسيوني هادو، ها هما زولات 9. غنسيليكسيوني هادو. غنمشي لهنا مثلا نعملهم طاي 13 13، نعملهم غرا، نعملهم سولينيي، نجي نعملهم شي كولور. صافي دابا هاد المره فين نقربو لتيتر 5، كليكي باليمين ميتر اجور تيتر 5 بور كوريسبون لا سيليكسيون. غندوز على اللي كيشبهولهم. دونك عندك هادي ضرب تيتر 5، سيليكسيوني هادي ضرب تيتر 5. هذا كونترول هادو عاود ضربنا في تيتر 5. تيتر 5. صافي دونك باقي لينا شي حاجه نتايدي نسوبريميها. تيتر 5 تيتر 5 دونك كاينين هادو هما تيتر 5. ضرب جوج ضربات اذا ما بغيتي تخدم لك. جوج واحد جوج جوج. شنو باقي لنا؟ باقي لنا هادي غنعملوها تيتر 5 حتى هي، هادي تيتر 5. سي بون. دونك دابا باقي لنا اخر مستوى كنظن باقي لنا جوج مستوى، باقي لنا السادس والسابع. دونك هذا غيكون هو المستوى السادس. صافي غنسيليكسيونيها. صافي نعملها طاي 12 غرا سولينيي. صافي دونك نعملو لها شي كولور باغ اكزومبل، نعملو لها هادي. غنقرب من تيتر 6 كليكي باليمين ميتر اجور تيتر 6 بور كوريسبون لا سيليكسيون. صافي غندوز على اللي كيشبهو لها. دونك هادو سيليكسيونيهم بجوج. ها هي تيتر 6. غنسيليكسيوني هادو، ها هي تيتر 6. صافي عاود عندنا هنايا ها هو تيتر 6. كنضرب جوج ضربات. عاود سيليكسيوني هادو ها هما تيتر 6، وسيليكسيوني هادو ها هما تيتر 6. صافي باقي لنا اخر حاجه تيتر 7. تيتر 7 كاينين هنايا. فين هما هادو؟ سيليكسيوني هادو، عمل لهم غرا، عمل لهم سولينيي، اجي نعمل لهم شي كولور باغ اكزومبل، ها هما. صافي دونك غنقرب من تيتر 7 كليكي باليمين غتسمى ميتر اجور تيتر 7 بور كوريسبون ا لا سيليكسيون. سي بون. دونك دابا هيدا كنكونو كل العناوين عملنا لهم لي تيتر ديالهم. سي بون. دابا شنو غنعمل؟ غنجي لهنا غنمشي كونترول اونطري، ضربنا في المساحه باش ما
وغنختار الفهرس. ها هو صافي. دونك ها هو الفهرس جا معدل صافي. ولكن لاحظتوا بانه ما جاش مكبول، جاو غير هنايا جاو 3 ديال لي نيفو 1 و 2 و 3، يعني ما بينليش هذيك لي نيفو كاملين. دونك شنو خصك تعمل؟ تمشي لهنا لطاب دو ماتيير، تمشي لطاب دو ماتيير بيرسوناليزي، وهنا كتحدد له شحال لي نيفو بغيتي. حنا خدمنا ب7 لي نيفو، غتمن هنا 7 لي نيفو. ها 5 6 7، غنكليكي على اوكي. دابا انا كيقول لي رومبلاسي وي صافي. دونك ها هو جا الفهرس معدل كلشي ديالو، ها هو جا معدل بلي تيتر ديالو بكلشي ديالو، انتروداكسيون جينيرال، ها هو كلشي معدل ديالو. دونك شنو باقي خصنا دابا؟ صافي دابا كيبقى خصنا غير نعمرو الرابور ديالنا. دونك اش غتعمل؟ غتجيني هنا شابيتر نيميرو 1، ها هو صافي. دونك دابا انا غتجيني سيكسيون ليفوليسيون، غتجيني هنا في هاد الموطا هنا، غتسمى اونطري. او انا ما يكونش عندي، لا تنجيوني هنا ديفينيسيون. ها غتجيني هنا من اونطري، غنضرب هنايا اكوي، غنمل هنا من مساحه وغنكتب الكتابه ديالي. كنت غنوريكم ميزون باقي غنوريكم في الفيديو المقبل. عاود تجيني هنا، عاود تسمى اونطري، عاود ديك الساعه شنو غتعمل؟ عاود تجي تضرب من مساحه باش كيكوبي لك شي زواق وغتكتب الكتابه ديالك صافي. دونك نفس الشيء غتجيني هنا هيستوريك صافي، غتجيني هنا تسمى اونطري، غتضرب هنا من مساحه وغتجيني هنا وتكتب الكتابه ديالك. سي بون. دونك ملي غتجي شي يعني اي بارتي كتبقى تسمى الاونطري هايدا، ضربنا من مساحه وكتب. طبعا اذا جيتي لهنا عملتي مثلا كونترول لونطري، يعني كنتي كتبتي الكتابه ديالك هنا بزاف شي كتابه ومشات لك هذا العنوان هذا مشى لصفحه اخرى، ياك مثلا هاد لا دوزيام فاك. دونك شنو خصك تعمل دابا نتوما ملي غتساليو الكتابه ديالكم كامله؟ غتمشيو لديك الفهرس، غنرجعو لهاد الفهرس هذا وغنضربو هنايا. ملي تساليو الكتابه ديال البحث ديالكم داكشي غنضربو في هاد ميتر اجور تو لا طاب، ضربها هنا في الفهرس ميتر اجور تو لا طاب، وكتمن هنا ميتر اجور لي نيميرو دو لا باج اونيكمون اوكي، باش اذا كان وقع لك شي تغيير هاد الصفاح هادو غيتبدلوا من النمري ديالو صافي. دونك مثلا اذا جيتي تكتب هنا في اي حاجه كتجيني مثلا خصني نكتب هنا كونكليزيون جينيرال، نجي قبل منها نعمل كونترول اونطري، ياك هادي دائما نسحب هايدا بديليت كاينه في كلافي، غتجي قبل مورا كونكليزيون جينيرال من هنايا كونترول اونطري صافي. دابا انت هنا تكتب كونكليزيون ديالك. دابا كونكليزيون من الصفحه رجعت 11. طبعا هو الفهرس ما يعرفش ديك التغيير اللي وقع. بغيتي نشوفوا كونكليزيون جينيرال ها هي هنا في 10. دونك شنو غتعمل ملي تسالي البحث ديالك؟ غتضرب هنايا غتمشي ميتر اجور تو لا طاب، ها هي وكتختار هنايا ميتر اجور لي نيميرو دو باج اوكي. دابا ملي غتجيني هنا كونكليزيون جينيرال غتجبر رجعت رقم 11. دونك هيدا ما يوقع لكش حتى شي مشكل في البحث ديالك. المهم في الفيديو المقبل ان شاء الله غنوريكم كيفاش نزيدو نعمرو هادشي، كيفاش نزيدو لي بوردور الصفحه ونعملو لي زونطيط، وتا لي زونطيط غنعملوهم مختلفين، يعني شابيتر واحد ماشي فحال شابيتر جوج، يعني يكون لونطيط هنا مبدل، يكون هنا مكتوبه مثلا شابيتر 2، في لونطيط ديال شابيتر 1 تكون مكتوبه شابيتر 1، وهاد الصفاحي هادو ما نعملولهمش شي لونطيط، وكيفاش كنعملو كنبداو نماري الصفاحي ماشي صفحه معينه. يعني باقي غنشوفوا بزاف ديال لي زاستيس كونسيرنون ديال الرابور، نشوفوا باج كوفرتور اكسيتيرا. المهم كنتمنى تكون وصلت الفكره. انا عارف بان الفيديو طويل بزاف ولكن بغيت نشرح لكم داكشي بالديتاي، حيت الناس كيجبروا مشاكل كبيره ملي كيجيو يعدلوا البحوثات ديالهم. المهم كنتمنى تكون وصلت الفكره. ما تنساوش اللي باقي ما عمل ابوني لاشين يعمل ابوني واكتيفي الجرس، وكنتمنى يكون دي كومونتير، اللي ما فهمش شي حاجه يكتب لي كومونتير في الفيديو. والى الفيديو المقبل ان شاء الله. بون كوراج.